خالتي ربيعه، اختك خالتك ربيعه مسكينه ما عندهاش الزهر. او لا لا. اختي سعديه دينغير، سالو بيبي، سالو مون كور. ميرسي بور لي كونساي بور لي ماري. البنات اتونسيون اتونسيون اتونسيون. اختي لبنى الغزاله، لاله زهراء، شطادوغ الزين. خاصنا نبداو نديرو انا وياك دي ديو بحال هكا في شخصيه ربيعه وفي شي شخصيه ديال بنت خالتها مثلا، نبقاو ندير ليا مشاكل، ندير لك مشاكل، فهمتي؟ انا بحال الا بغى يضربني البرد، بحال كتعرفوا داك الضرب، داك البرد ديال لاكليم، حيت عيقت بلاكليم بزاف هاد الايام، سخن الحال وانا وركت. السوجي دوجوردي جو نسي با، انا ديجا درت لكم السوجي راه في لي ستوريز. الله ودي داك السوجي د ستوريز كله مازال ما باقا، باغا السوجي اخر في اللايف. انتي في سيدي رحال؟ لا ديري ربيعه بعدوزها، مازال ما عندهاش العدوزه ربيعه. ربيعه باقا كتحلم تزوج، ولكن عندها العكس. مازال ما تزوجات. خويا منير ناري جو في لي ستوري ما تشوفهمش المحمى ولا شاده في حبل، صافي سير. سربي عندي شويه سكينجبير مع العسل الحر عندي. اهلا مايا، اون تادور ما ميغي مي كوبين، بوسيهم ليا كاملين. كيف بقات ربيعه؟ ربيعه كتجبدوا عليها الماضي، مسكينه ما كتمرض. On peut reparler du même sujet des stories. Why not? عزيز قال لي جهنم ان شاء الله. الله يعلم شكون غيسبق وشكون غيمشي لها ولا لا. متاكد من نفسك زعما باز. Alors ça donne quoi les jus verts et de légumes au petit-déj? C'est génial. Je découvre un nouveau mode d'alimentation. كتحسي انك كديري الخير في صحتك، كتحسي انك tu te fais du bien tous les jours. كنشجع الناس كاملين اللي يقدروا يشريو ان اكستراكتور افخوا، بداو ديروا لي جو دو ليغوم افيك ان فروي وتمتعوا عليا في صحه جيده ان شاء الله. وما تنساوش بان خاص ضروري تكون اش كيقولوا البي اتش ديال الماكله كو فوز انجيري، ولا خاصو يكون الكالان، يعني خاصكم تاكلوا خذوا بزاف ديال لي زاغروم. تقدروا الناس اللي متبعين الريجيم اللي عندهم الديابيت خذوا الخل ديال الهنديه. مهم حتى شي دار نهضروا على هادشي بوحدو. كي دايره اختي مايا؟ اختي لاباس الحمد لله. On peut parler de Royal Air Maroc, l'annonce d'hier. Et alhamdoulilah, alhamdoulilah. Ils ont, c'est un record. C'est un record على les billets d'avion. مرحبا بكم، مرحبا بكم في المغرب. شنو هو الموضوع اليوم؟ ما طلعش لي في ستوريات. سيري خرجي تفرجي في ستوريات ورجعي. ربيعه حتى انا تعرضت للخيانه. اش كتقولي في هادشي؟ دابا تكبر وتنسى. ياما ويانا فرحانه غاديه نتلاقاه نهار الحد. بغيت نقول لك واحد الجمله ما قدرتش نقولها دابا، فمي كياكلني. ناري كون كانت عندي الحريه التامه في لي ريزو سوسيو كنت غنقول لك واحد الجمله كنا نشبعوا ضحك. ودخلي في الموضوع نيشان اختي، ودخلي في الموضوع نيشان دايره معاك الرونديف ونهضر انا وياك لا داويه. ويتك على جو تيم مايا. ميرسي حبيبه، تحياتي لك من كندا، مرحبا بك عندنا ان شاء الله سي بريفو. مايا بوغوسا احبك، انا احبكم. نقولها انا ولا لا سكوت. جي مون فول جودي ماتان، ما فاليزي ديجا بريت. مرحبا بك في بلادك والحمد لله الامور تكون بخير وعلى خير. غرو بيزو دوبي كان. بيزو عزيزه عليا هاد السيده، الله يبارك فيك. خاصك تجي لبلجيكا، وانا راه مخلصه في 2 سواريات في بلجيكا، واخده 2 افونس من قبل الكوفيد، دونك تابعاني. عزيزه عليا بلجيكا. ما شيري بليز ميكرو بليدين ولا شيدين؟ هذا سي دو شيدين، درتو في ماتريوشكا لو صالون اللي كنحماق عليه وكنموت عليه وكنتسطى عليه وخدمتهم ناضيه بجد. شو لا مانيكور كيخلع الله، كاينش الغلط. الزين ديالي تحيه من صفرو، بيزو ليك.
ما رايك في الزواج المختلط؟ انا بعدا امبوسيبل، راه كنحاول، انا كنسحب لكم، ما كنديرش محاولات، كندير محاولات في الخفاء، وكنتاكد بان ما يمكنش. تكافينا حتى مع ولاد البلاد، بقى لك تكافاي مع البراني ما عارفاه منين جاي، وهادو هنا كنقول لكم خاصكم تعرفيه منين جاي وكيفاش وعلاش وفين كبر وفين دار وفين هادي. ما بالو كيقاوري ما عندك عليه حتى بلان، ما عندك عليه حتى دوسي، ما عندكش حتى شي جدر على جد بوه والو، حتى هو سيري انطليقي. هاي مرحبا بك في ايطاليا قريبا. انا قلت لك مايا بالعربيه، ما فهمتش اخويا اش بغات تقولي. كنموت على مايا وكملات عليا ربي يحفظكم ليا. تحيه من الناظور، بيزو الناس الناظور. كنت باغا نعيط لواحد واحد الصديق عزيز عليا، تسناوني نهضر نقول ليه جوج كلمات ونعاود نرجع لعندكم. تا هو قريب يجي مع هو اللي بقى. شوفوا في لا ليست دامي كو جي بقاو عزيز عليا من غير شرف وسوس وصحيبتي لي هادو جو لي زيم بوكو. هذا تا هو عزيز عليا، حيت فايت غلطت شي دو فو، ولكن سيتي با ميشون، ولد الناس تري سي ان امي. تنسالي معكم نعيط ليه. الريحه اللي دايره عجبتني، شنو سميتها؟ ناري، شميتيها ياك؟ ناري لي غيد فراسكم. كنكره هادشي، كنكره لي غيد. ما يحتاج. انا فرحانه حيت غتجي السيمانه الجايه. مرحبا بكم. جدر على جد بوي. لا تقلبتي معايا انت، ما فهمتش الزين اش بغيتي تقصدي، واش المقصود ديالك اختي؟ تحيه من الجزائر، بيزو. ليلى ما كوبين، ويلي ويلي ويلي. ما بقيتش تا كوبين. tu as le droit de me détester. je te vois demain. ليلى ضروري. moi aussi tu m'appelles, ne m'oublie pas. واخا حبيبه ديالي je t'appelle, mais tu vas venir toi, je pense que tu vas venir. Maya, d'après toi, combien de temps des fiançailles doivent durer? عام. Comment surmonter un complexe? Je suis petite de taille. بقيت ضربي في الطالون، ضربي 20 سنتيم الطالون وهنينا صافي. شدي الارض عادي. الحمد لله الحمد لله على داكشي اللي قسم عليك سيدي ربي. اختي دولنا على ليله الدخله، عافاك مايا، خليها مفاجاه. Tu n'as pas pu enregistrer. Il est enregistré sur la tablette, je n'arrive pas à le poster. اختي الا بغيت نولي نهضر مزيان بالفرنسيه شنو ندير؟ سير تقيد في دروس الفرنسيه، تري سامبل تو سامبلومون. Enfin, j'ai trouvé la bonne personne. Merci pour tes conseils, vraiment. بصحة والراحة الزين. Maya parle de sujet de stories. Je peux te dire لكم جبدوني. Maya, tu penses quoi d'un homme qui me demande de laisser tomber mes études pour qu'on se marie? هذا كتسدي على طاسين تمو. هذا الا بقيتي شاده معاه ستون انتي حمار. شي واحد باغي يمنعك من اقوى حاجه تقدر تخليك انديبوندونت في هذه الحياه اللي صعيبه بزاف، وكيقول لك حيديها. كس لي 500 مليون في الكونط باش نهار تقلب عليا وجهك او الحامضه، ما يبقاش فيا الحال انني ما كملتش قرايتي بور تو فير بليزير. ها واحد ليه وها واحد لقبيلته وها واحد لك حتى انت ما سديتيش عليه. حبسي قرايتك. اش مفرش ليك؟ اش موجد ليك؟ اش عاطيك البديل؟ وانا متاكده ما كاين لا بديل وحازق ومقود عليه، هي ثلاثه، وباقي عندك الجرأه كتسوليني. حبسي قرايتك. فين هي الفيلا اللي غيكتب لك في سميتك في المقابل باش النهار يقلب عليك؟ حيتاش 100% غيقلب عليك واحد النهار، لان الحياه دايره بحال هكا. ولا على الاقل ينهزرك وطلع ليه في راسو وتولي علاقه بيناتكم بحال خوت، ما يقيسك على عام ونص عامين وحكا هو مريض فيه السخفه فيه السكر فيه الطونسيون فيه الكوليسترول وديما كيلقى لك السببات. ديك الساعه تعرفي عليه باش غتكالي، حيت الراجل ملي كيكثروا فيه الامراض وما كيبقاش معطاء، ما كيبقاش سخي. هذا الا كان عنده الفلوس ومستعد انه يكاسكي عليك، وانا متاكده انه ما يكاسكي عليك حتى وزه. ومتبقاوش تجبدوا نقدر نخسر الهضره دابا.
يا حبسي تي زيتود. لاش اخويا انت شكون؟ واو. وتصيبو هو مقتنع بانه مرتو ما خاصهاش تحب، صافي حبسي القرايه. قرايتك بنيتي ودبلوماتك وحرفتك الا ما عندكش القرايه هي بنيتي اللي تقعد عليك. غالطين كيسحب لكم فريمون بان الحياه كتبقى غادا مقاده، ولد الناس عمر ما غيدقلب عليك، عمر ما غيضرك. فريمون متيقين دي شوز واو. زيزوبيلا ما بقيتش غنكون كاينه، لا وقع واحد الخلاف ما بقيتش غنجي. عافاك اون بون ادريس بور لو بوتوكس. انا غادي نديرو عندك فدوه الديرماتولوج اللي كنتعامل معاها دوبي ان مومون، غنديرو عندها البوتوكس. هادشي البوتوكس ما تخافوش منه، يعني كاع لا وكاع مثلا بحال انايا واحد السيده كنعرفها صوبت عند واحد مشهور في المغرب، هادي وصلت لها هنا كتسناي واحد 3 6 موا كتهبط لك، هذا دون لو بيغ دي كا. اما بيبي بوتوكس راه شويه شويه شويه. شو انا كناكل لافوكا، كناكل البيض بلدي، كنفوت شويه كينوض ليا الحبوب. عايش برو او بيان ماتريوشكا سيل تو بلي مريمه. ما عايش برو كاينه في باريس وماتريوشكا في كازا، زعما جوج المناطق بعاد بجوجهم واعرين. واش راح يعطيها الصقعه مو نواره والله. لا ديديكاس اختي مايا. Il faut que je te parle sérieux. Qu'est-ce que tu veux, Fouad? T'as besoin de me parler sérieux. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que t'as envie de me dire, Fouad? Oh là là, Fouad. J'adore ton prénom, Fouad. S'il te plaît, Maya, ton avis, les hommes, ils préfèrent les femmes avec un peu de forme ou femmes féminines? كل واحد واش كيعجبو اختي. شوفي انت اش عاجبك. شي تكوني انت عاجبه راسك راك نجحتي. اما ديري راسك تعجبي هذا بغاك غليظه، الاخر بغاك ضعيف، الاخر كيبغيها فورمه اورانجينا، الاخر كيبغيها فورمه البعويده، الاخر كيبغيها فورمه التفاحه، ما غتساليش. يعجبك اختي غير راسك سي ديجا بيان. اللي كيسول على البيلينغ تسناو تيخرج الصيف، ما كاين لا بيلينغ لا والو دابا، ريحوا تصنتوا لعظامكم. مايا كومون اغيتي لي سيكروغي. حتى انا كنعاني من نفس المشكل. كاين شي ايام جاريف نشد في راسي، وكاين شي ايام ما كنقدرش كناكل لي سيكروغي. مايا دولنا على الطريقه. ها اموري ميو سيتي ادورو ما فهمتش. بونسوار لابيل. جاوبي ليا هذاك ايتبع لي محمد. ما نجاوبوش، خلي لي حمار. مايا كونساي سوان بور لي ماريي اون سوليوشن بور لي سيرن. سيري اختي عند ديرماتو شوفي لا دير لك واش كيديروا الفيلر ولا كيديروا دو فيلر. سيري اختي عمريهم، ولكن عمريهم واحد شهرين قبل باش حتى الا ما عجبكش الريزولطا ما تكونيش قريبه للعرس. اللهم يا كاينه غير وحده ما منها 100. احبك انا احبك. ميكرونيدلين ديروه عند لي ديرماتو، ما ديروه. شوف ميكرونيدلين احسن حاجه يدار عند الطبيب وهنيونا. مايا وتجاوبيني راه بغيت نعرف رايك حيت كتعجبني طريقه تفكيرك. وشنو هو المشكل اصلا؟ مايا كو بونسيو د لا بوليغامي. تا هو قد على راسو عادي قد على وحده، عادي قد عليها جوج. اش كتخربقوا؟ بوليغامي وجينيرالمون هذاك اللي كتلقاه بوليغام كتلقاي والله تنقود عليه. وحق الله العظيم لي مويان عيانين، وحتى الصحه اللي حق هذاك اللي منوضو باغي باش ياخذ جوج باش يبدل ما كاينش، حتى هو مزاحم. لا بغيت جوج عيالات، لا بغيت 3. انا الحلم ديالي ندير 4. كاين فرق ولدي ما بين الحلم وبين الواقع. الحلم ديالك انك دير 4 العيالات ويبقاو يضاربوا عليك، هادي باغاك نهار 2، الاخر باغاك نهار 4، الاخر باغاك نهار السبت. الواقع ان ما عندكش اولا علاش يضاربوا عليك، هذه الاولى. ثانيا لا فورما لا زين لا فلوس، حتى الا كان الزين غيكون حازق. كان الفلوس غيكون خايب. كان زوين وفي صحه جيده غيكون حازق.
شوفوا فيما درتو كتلقاو سونس انتردي. انا بعدا بالنسبه لي فيما كندور وليت كنلقى سونس انتردي، ما بقيتش قادره نتشجع على شي غولاسيون. نعاود نقول لكم راه كنسرح عينيا وكنعطي فرص والو ما كاينش. اي بيان سور توت لي كاتيجوري، ماشي زعما كنختار كل مره كندير تغربيلات عازله في الستيل. ما في ترو بال هكا باش تخسر على كدار، باش نرونها على كدار، يضيع لي انا الانرجي ديالي ويضيع لي وقتي. تنولي راده مع البال داخله بكري ومبرزطه ومرونه وما عاجبوش الحال خدمتي ومهم ضارب حسابه تفو على بوكيمونات كي دايرين. ما يدوي لنا على البرود الجنسي عند المراه. كاين اختي واحد الغبره راه خديتها من عند نوغيش، واحد الغبره حمراء كتعاونك على ان ما تبقاش فيك البرود الجنسي. ما عندكش الفلوس باش تشري واحد الغبره حمراء ديال نوغيش، اختي بدي تضربي الخرقوم طري، العسل الحار، سكنجبير طري، بقاي الحل راسك. Ange Selma, non, c'est pas le résultat final. Bah, j'ai une autre séance. 2 à 3 séances dans mon cas. Comment gérer une vie en chambre séparée avec un enfant en attendant le divorce. كتصنطي العظام كتبقاي ديري البلانات ديال ملي غتطلقيش غديري وعيشي لي اختي مع راساتك وسافري وهزي ولدك وديعو وسيري تبحري وداخل الصيف وتهلاي في راسك وتهلاي في صحتك. عندك شي شعر بدلي ليه اللون، عندك تقطعيه. الغلط اللي كيديروا توت لي في ديبريمي كتقطعوا شعركم. جينيرالمون كيكون السالف كيحمق. اول حاجه باش كدي كتنتقمي من راسك على الاغلاط اللي درتي كتقرجي بوه حتى الودن. درت هاد الغلط الله ودي درتو في 2008 بيان سور سي با بوسيبل. كومون لي فام ملي كيكونوا ديبريمي زعما بينها وبين نفسها انها كتكون صافي انطلقات تحررت كتقرج الشعر. مالكم مع شعركم؟ خليو شعركم في التقار، بدلي اللون، بدلي شويه لاكوب، سيري ديري بوتوكس، سيري وشمي حجبانك، جو سي با، سيري نحتي فورمتك بالسبور بالرياضه. فرقوا عليكم السوالف. ويقدر معايا العيب فيك والمشكل منك. اختي العيب فيا حيت قافزه بزاف. اختي العيب فيا حيت جو ني با ا بيردre مون طون مع واحد انا كنحس به انا احسن منه بزاف. علاش غنترافق مع واحد النيفو اللي سي دلا بيرت دو طون؟ عرفتي وقتي انا راه بالفلوس قسما بالله. راه فو روندي با كونط جو فون مون طون بلارجون نجيو نخسروا عليه فابور وحمار كنا كان يستاهل. العيب اللي فيا سي وليت قافزه ومجبده وماضيه، هذا هو العيب. J'ai l'impression que vous êtes une lesbienne refoulée. Ah, tu te trompes. Tu te trompes, je n'aime pas du tout avoir des relations avec les femmes. Non, واش داني خويا نقيس انايا دي لا. avec tout le respect que j'ai pour toutes les lesbiennes du monde ما عنديش مشكل معاكم، ولكن باش انا نحط راسي dans une situation de relation intime avec une femme ما يمكنش. Princesse des putes, tellement j'imagine pas. Bonsoir Maya, je suis de Belgique et je t'aime bien, merci. Les hommes aiment les blondes, cheveux mi-longs, les yeux bleus, non. C'est du n'importe quoi, كدبتي على راسك. ومني دخلت في اكتئاب قطعت شعري وندمت حيت التقطيع كيخليك متجدده، لا كيخليك كتندمي على سوالفك، ما كيعاودوا يطولوا حتى كتسطاي. Nada Shaib, non ma chérie. C'était quoi la raison de la séparation pour ta dernière relation? والله اختي لا مسطين وحق الله العظيم ما كنبغيش نهضر هكا، ولكن راه ملي كنجي نفكر وكنشوف كنلقى بوكو دو ميك اللي حتى اللي شوفي كاينه الفئه اللي كنلقاه بسيكولوجيكمون ديرونجي، عنده شي مشاكل في الصغور وباقي مأثرين عليه
ولا كان شويه مرخي وعاجبو الحال كدا يعاود لك على الطفوله ديالو. انا ما عندي ما ندير خويا بالطفوله ديالك، سير عاود شي بسيكولوج ما تلوحش عليا عمك. هذه الاولى. عندك الفئه اللي باقي ما جامعش راسو، باقي مقود عليه وكي بغي يتكالى بيا انا. عندك الفئه ديال موا هادو كنطيح فيهم بزاف. موا خصو يبان عليا. واحد عنده واحد الطوموبيل دايره شي 180 مليون، لا يلا اون فالي بروندر ان كافي، ماشي كافي، المهم سيتي وقت العشاء مع ديك 8. ايوا المهم درت لي داكشي ديال il doit passer me récupérer، غادي نديرو ركن تعارف اميكال. هو يقول لي ديري ستوريات صوري هذيك زعما الماركه ديال الطوموبيل. راجل بعقلو طيري عنده 43 عام. لا ومن نوع بداك بيان سور خاصو يعاود ليا طلق مع مراته. علاش؟ عرفتي السكن اللي عند مراتي، خصك تقاود انت السكن اللي عند مراتك. كون كان مراتك عاجبك ما طلقت، ما تقاديتيش وشديتي مراتك، علاش طلقتو؟ بقاتش كتفهمني، بقيتش كنتفاهموا. ديك الهيش وجهو كله. وانا كنقول شوفي ما تبقيش تدعي، شوفي راه وليتي ديفيسيل، اريت دو فوار لو فيزيك. راه هي دي جامبون، راه كاينين ناس مزيانين تبارك الله، انسان ناجح بروفيسيونيلمون فين او لا لا، ناجح جدا على شيل مونديال. غيش ملياردير بالدولار ماشي بالمغرب ماشي بالدرهم. يلا حتى هو توحلي مع صوري وقلت لي بوركوا قال لي نو سي تو فو زعما باش تبوستيها. انا غادي نصور الفولون ديال فيه الماركه ديال الطوموبيل. Sans le détective privé, tu aurais pu dévoiler son côté sombre si vite. هذا بعد اللي عاودت لكم عليه دابا، ما احتاجيت كاع نعيط لمصطفى اطلاقا، عطيتو حسابه في يومين، طرقت ليه مسكين حسابه بقى مصدوم. ولكن اختي خونا ماشي فحال هادو اللي قلتيه هو احسن منهم كاملين. خونا بيان سور واخا مقوده عليا نشقى. اش قال خويا حافظ شكون قال لك اصلا انا غندافع؟ قال لك زعما واخا يبقى بوحدو، شكون انت بحالك كاع بحالك ما تخدمش عندي حتى جارديني، انت اش كتخور؟ ما ندخلكش غير تشطب، ما ندخلكش. قال لك وحده بحالك ما ندير معاها والو، كتشطح بعض كتجيب الفلوس بعرق ونجيبو حتى بعرق، وانت مال امك. Si tu avais une voiture de 1 million, je pense que tu allais la filmer bien sûr. Ouais, tu ne me connais pas. Tu ne me connais pas. عمري ما فتحت عليكم بشي حاجه بحال هاد لو ستيل، جامي د لا في. I'm sorry. تو دابا نطلع الطوموبيل ونبقى نصور لكم في الطوموبيل، زعما شوفوا طوموبيلتي راه واعره، طوموبيلتي دايره 180 مليون على مستوى شحال حقير. لا دوك اللي كيسوقوا بالطوموبيل باش يصوروا المكانه مع الماركه ديال الطوموبيل في الفولون. تفو على مستوى بنادم جيعان. هذا هو، شوف سي لا بروف دو جوع من نقعه من لو فو. ولاد الخير واللي كابرين في الخير وشبعانين نو با بوزون دو مونطري لا مارك الطوموبيل، المكانه كتصور. شنو هو وصفة الرجل العادي اللي باغي يتزوج؟ فياش عيد قلقتوني بهذا الموضوع. كيتصوروا دايرينها في الباغي في البيتش ماما. هادشي كنبقى ندير فيهم انا بحال هادو. شوف اللي كنبقى ندير باز، والله الا باز. وعاد عندكم داك البروشيت صحاب بروميير شوا، ايميتاسيون بروميير شوا الواعره، كتلقاها حقيره ضفارها ديغولاس، ملصقه ضفر بالكولا وهزه صاك بلغاري فو. يعني ايه، ودايره ايميتاسيون رولكس ديال سميتو ديال درب السلطان. ولا بروشينغ مدسم، تجين عيان صمطا غوتشي ديال دروبه، صاك ايف سان لورون. تي منين
جاك الزين راه حشومه راه ولكن ما معتقاش مع البريستيج الخاوي. كتمشي كتجلس في هذوك المناطق في دوك القهاوي الغاليين، ماشي دبروا شويه سي نورمال. ماذا عن الرجل الذي يمارس العادة السرية ومتزوج؟ يمشي يسول طبيب نفسي شنو هو المشكل اللي عنده. سخنوا يا خبيز عافاك توحشتو صارت عصري تخرج منه الزيت لا مصوب بالبروصه ديال شي درب زيد البروصه شاربه ريحه الجنبه ديال الدرب كامل، وتا هي ضاربه بها بروشينغ وكامله حداها شي وحده راسقه لها مع البروشينغ وزيت الجنبه ديال البروصه ديال الدرب كامل، وكديرلك بشعرها وانت حداها كدوخي ولا كتجي تسلم عليا ما انا كنحمق عليك وانا زيدي على ريحه الفسيخه وانا كيضرني راسي. كتحمقيني شتا دوغما يا سيري اختي غسلي شعرك ولا غادي نخشي لك راسك في ان سو اغلاصون اللي محطوط حدايا. هاكا باش تلا راسها خشي لها بحال هكا في الصوت كلاص. ولا لابسين صناد العيانين صبعها خارج من الصنداله مكروبيونين بحال هكا شادين من الصنداله. ما عنديش مشكل ولكن ما تعلقوش فاش تفلقوا تكالماو. لبس قدك يواتيك ما كتعرفيش ريحي ارتاحي. وحق الله العظيم الا شامه هاد الريحه ديال الزيت ديال البروصه ديال الدرب كامل مخلطه من جميع الانواع، ريحه الزيت ديال شي وحده كديرها في شعر الثومه زائد ريحه الزيت ديال وحده ما مدوشاش شي سيمانه وفيها ريحه الجنابه واحد الريحه بيزاغ زائد ريحه الفسيخه ماشي الشبه والحرمه الاشياء اخرى. وجانا تسلم عليا تقلبني. الحمد لله على نعمه الماسكات والكوفيد بدينا كنتفاعلوا مع بنادم. حشومه عليك كتقشري كلشي انت زعما كامله مكموله. ما كنديرش بروشينغ مزيت بريحه الثومه، ما كنتفوسخش ونمشي نسلم على البشر. كنلبس داكشي عادي سامبل على قدي ومواتيني. ما نهش ساكفو ما عنديش فلوس وما نشريهش، واخا يكونوا عندي فلوس وما نشريهش عندي ما ندير بهم. عطا الله ما يدار بهم. ملي بغيت نخسر على راسها شي حاجه راه زاغا راه المحلات زوينين تلبسي نقي زوين ضروري تضربي زعما شي حاجه ماركه باش تقادي مع دوك اللي عندهم فلوس. ما عندكش الفلوس دول دوك الناس جلسي الارض. ما عندكش باش تصوبي بروشي غتمشي تصوبيه في المدرسه يخسروه لك ويزيتوه لك ويحرقوه لك. نجمعوا راسي هاد الفيره زوينه شفينجه زوينه نبلاكيه ونخرج زوينه. والماسكارا معجنه طابوتشي والماسكارا معجن. كتعرفيش ديري الماسكارا ما ديريش. انا كنحبك ريما شيري. او حتى حد ما كيعرف ينصح هاد البنات يقول لهم راه فوزيت باتيتيك. لا شحال ديال الهضره فيك ما تقديش شنو ما تقديش ما كتقاديش ما كتقشريش وخرجي تقاودي من عندي. جالسه كديري عندي في اللايف ديالي. خرجي اختي دلاي عقرتك بيكيت عليك ضراتك اختي الهضره. سمي نديرو لها شي فلتر بالله سمحوا لي حنا ضاحكين ياك بغيتي نديرو لها شي فلتر. تسناو نقلبوا على الفيلتر. وعدتك ضراتك الهضره كيقولك اسمع الهضره اللي ضرك ما تسمعش الهضره اللي تفرحك. تقرصتي وما تفرجيش فيا
ناري هادي بنت شوافه. هادي بنت ام الزوره. اي اي راك نبقى ندير بحال هكا. ما كاختي مالك، ما كاختي ضريتك، قالت ما كتقشر اختي. ما كنتقشرش، اللايف ديالي هذا نقول فيه اللي بغيت، وماشي من حقك تقولي كلمه واحده. ولا ضرك الحال حيت اخر مره شفتك هازه الصاك فو ماشي فروي، نقولها لك فاصله قدام 3946 ديال البشر. انتي كتلبسي المدرح وكتعيقي على الدريات في الدرب، كتقول لهم صاحبك السعودي هو اللي صيفطك. هادشي دابا انا فرشتك، الواقع هو هذا. اخر مره تلفتي من عندي البيست اللي كان جاب ليا خطيبي هادي عام، وبقيتي كتقول لهم جابها لك السعودي صاحبك حقا غياخذ. ما كاين والو من هاد الهضره. وبيستي غتجيبيها ليا وما تجيبهاش باش ندير لك الشوا في داركم دابا نص ساعه على مساليه اللايف. يلا دوك دغيا حضري لي البيسه ديالي وتشوف اش غندير لك. شنو هو قالت لك ما كتقاديش على جاي كنهضر لك اختي قدام باب داركم، جايبه معايا 60 ريال ديال الزرع وجاي كنهضر لك اختي في قلب باب داركم. تكالماي نعطيك حسابك دابا نيت قدام البشر كاملين كيتفرجوا فيا. كتقاديش سوقك ما نتقاداتش اختي، نبقى ندويني حتى 6 ديال الصباح. تفو على بشار كي داير. هادشي اللي خاص تصيلتهم وحق الله العظيم. بلا فرشه الله يهديك. اي ناري هاد الوجوه هادو راه ما يمكنش. حتى النوع خاصو يتجاوب بهاد الاسلوب هذا. جيتي كتشبل ولا بارك على مسكينه. ما كتقاديش ما كتقشريش اختي. شكون قال لك دخلي تفرجي فيا؟ ما عجباتكش الهضره ديري وركي على ديك الكروه اللي عندك الفوق وخمي، وحيدي عليك داك المدرح ولبسي عادي بحالك بحال الدريات العاديات. ما عندكش العاقه ديال لي مارك، تصنطي لعظامك وارتاحي ولقاي شي طريقه خدمي. قراي ديري شي حرفه وجمعي الفلوس تاتي، وبلا ما تبقاي تحلمي انك غتجوجي بهذاك السعودي اللي هضرنا عليه قبيله باش هو يشري لك، ما غيشري لك حتى وزه هي جوج. تسنى ندير لكم بلاتي واحد صاحبتي يلاه دخلات بلاتي ما نخليهاش بلاش. فنه يا امك هكا تدري ليش عاشك فيك. اوه ربيع لا ماشي اليوم. دابا هادي اللي امها شوافه، دابا هادي امها شوافه. اختي راه ما غياخذكش داك السعودي، غنقولها لك انا البارح بلا ما تسوليني درت لك كارط. كتعرف النعم. كتقول لك بلا ما تسوليني راه درتها لك. ناري اختي. قال لي واحد ديها فاش دراتك لبسات الماركه درات هي بلاتي سمعي بغيت نقول ديك الكلمه تزيرت ضعقتيني اخويا. كنت باغا نقول لك ديك الكلمه ما قدرتش نقولها. قال لي واحد ديها فاش دراتك لبسات المدرح. خويا درات كاع هي ما ضراتنيش انا، راه كدير الضحك في راسها كنبقاو نقشبوا عليها حنايا. خويا واش المدرح وبنات راه ما يمكنش داك المدرح وكل كاين شي مدرح زعما. خويا اللي ما عندوش يريح الارض لبس قد كيواتيك. ونرجعوا للموضوع. اصلا قلت لكم كنت درت لها الكارطه على داك السعودي اللي هي طايحه معاه. عرفتي وجوادي ما حملوش، ما غيدير معاه والو، والله ما غيدير معاه شي حاجه كاين والو. قلتها لك داك تضيعي في الوقت. هو اصلا مجوج عنده 6 ديال الدراري فهمتي، عنده 6 هكا كيبانوا لي، هكا الدراري كيبانوا لي في الكارطه مستفين 6 الاولاد. قلت لها راه ما غيدير معك والو، ما غياخذكش صافي زعما لاشي لافير. وهي والو لاصقه فيه. عندي ما ندير لا. دايره على مسمومه. واش دراك اختي تلبس لا مارك؟ اش فيها مال المدرح فيه شي حاجه؟
دابا حيت انت ما قدرتيش توصلي اصلا لا تشري المدرح ولا تشري الحقيقي، داكشي علاش دايره هذا الموضوع. وانتي الا ما كتبغيش تلبسيه حنا كنبغيو نلبسوه عادي. انا بعدا ما كنلبس شي حاجه ما كاينش اللي كيثيق بانها ماشي فري، وحيدي من فمي هي جوج فري. واخا كنسكن في بيت مع الجيران ولكن عندي رولكس فري. فري ايميتاسيون فري، كتعرفي؟ ايوا عجبك ولا ما عجبكش هو هذاك. اصلا ما كنديش مع هاد مايا، ما كانت سواقيه بزاف، سواقيه واسلوب عيان والشر هكاك. كتبقى زعما تكلاشي الدريات. حنا شدرنا لك اختي، حنا لابسين وقاضيين الغراض كنتي. هاي سيتي بوغ توا لبنى. وليت زوجات واحد ما عنده فلوس، ما عنده زين، كبير على 19 عام ولكن صابره على وراقها، خافت تخسرهم حيت ممكن يحبسهم لاش المعمول على 19 عام وانت مازال ما خرجوش لك الوراق. عمري ما سمعت شي واحد 19 عام ما خرجوش له الوراق، عمري ما سمعتها في حياتي. شنو هي البلاد اللي خاصك فيها 19 عام باش يخرجوا لك الوراق؟ كيضحك عليك هذا ولا شي حاجه. 19 عام وانت صابره لا زين لا فلوس لا بيسكو لاج ما لاعبش، وصابره على الوراق اللي جو بونس عمرك ما غتشميهم. سعديه سعديه وهي كبر منا ب 19 عام وما زوينش وما مرفحش وصابره على الوراق. داكور ماشي صافي 19 نسيت، سمحوا لي ما فهمتش. قطعي لي واحد الميطيشه عافاك ديرها لي بمليحه وبزيه. مايا il joue sur plusieurs tableaux mais je l'aime. نموت ونعرف هاد الفلترات منين كتجيبهم. خذيهم من عندي بلاد المريخ. اختي شحال عزيزه عليك مني تسكني حدايا. سوليها جارتي واش كنشوفها، يسحبك غتسكني حدايا غتشبعي ضحك. كاع ما غتشوفيني كاع. جو سوي تري سوليتير، كتب عليكم كذاب. دابا كنجمع معاكم هكا ولكن جو سوي انكابابل. كل نهار تلقيني عند جاره ولا جارتي عندي في الدار ولا عندي دو موند ولا الناس اللي كيجيو عندي محسوبين على رؤوس الاصابع. كيفاش نتجنبوا السحور؟ اختي انا السيده اللي كنعرفها وقع على داك المشكل من سنين وهي كتصلي، عمرها ما قطعت صلاتها، كتختم القران، زعما عمري ما فهمت سكي سي باسي. المهم فيت اتونسيون صافي، سيروا تصبحوا على خير. احبكم. اليوم سيتي الليله ديال الكلاشات مع الهويعات. يلا جوزيم الله يخليكم ليا.